السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، شاهدوا قصيدة شاعر جزائري على فلسطين، تابعوا معنا هذا الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا وعزيزنا محمد ولي الصالحين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. إخواني الشرفاء، إخواني الأفاضل، أحييكم بأحسن تحية، وهي تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة من الله تعالى وبركاته. ما بعد هذا، معكم الشاعر عبد اللاوي الصادق، بلد الشارف، ولاية الجلفة، رقم الهاتف 05 41 72 21 77. لدي مقاطع من الشعر الشعبي الموزون على خاوتنا الفلسطينيين، كما وصانا رئيسنا الراحل هواري بومدين رحمه الله، قالها: معاك فلسطين ظالمة أو مظلومة، هي معناها أسرى أخاك ظالما أو مظلوما. هذا المقاطع رقم واحد، رقم زوج، وها هو رقم واحد. عبد اللاوي الصادق من الشعراء، كاين اللي معروف متمكن ورزين، من الجزائر قائمة دولة حرة، طايرين قلوبنا مع فلسطين، الحمد لله، شكرا شكرا ليه، احنا الفحولة بالشجاعة معروفين. يا بعض الملوك دني أعرة، كي الملك المغربي والملك السعودي، مشيتوا طبعتوا مع الصهيونيين، شربتوا كيسان من حنظل مرة، يا ضعاف العروبة خائنين، المقاومة جاهزة ليها قدرة، بربي سبحانه تحرر فلسطين، وانتم تانيه وتعيشوا بالحقرة، من حاشا شعوبكم يا مضلين، ياسر من الابطال كاين حضارة، تعبتهم قاتم يوم مذنبين، الانتفاضة قائمة في كل دورة، كامل شعاراتها لفلسطين، وعلمانا يندوا في كل مرة، يجازيهم عنا الخير المحسنين، نطلب ربي ويأتينا نصرة، يزودنا الإيمان ضد المشركين، هما ولاد جويف وبليس العرة، مدللهم ربي ومنا خوافين، هيا لينا الجيوش لديكم قدرة، هيا يا الأبطال نحمي فلسطين، نهزموا جيوش ذوك الكفارة، يخرجوا منها يروحوا مدحورين، القدس الشريف تبقى نوارة، نفكوا أكيد ذوك المجرمين، بجاه الرسول وأصحابه عشرة، أمنا عائشة والحسن والحسين، ونثني بالصلاة عن أبي الزهرة، صلى الله عليه وآل الصالحين. الله أكبر، تحية فلسطين، الله أكبر، تحية الجزائر وشعب الجزائر، حر عزم قادر ويخوف. يليه المقطع رقم زوج، عبد اللاوي الصادق من الشعراء، بهذا الخبر العاجل احنا فرحانين، استعنا وصلت الخسارة، صدموها أسود فلسطينيين، شربت بحيرات من حنظل مرة، معها جبناء من مطبعين، المسلحين وكلوها جمرة، كتلوا لها من جيشها عدد 2000، طلعت فيديوهات بالصوت والصورة، ولاد هربوا مرتبكين، تانياهو مهزوم في أكبر حيرة، يطلب في نجدة من الأمريكيين، يخطط ليل نهار وسقط في حفرة، ولد داني الموشين ومازال يخلص أكبر فاتورة، الجرائم كل مكتوبة لودين، بوعوبة عزم مسلح كثرة، يلقن درس مليح يا ربي يا خالقي على القدرة، يا عظيم الجاه مولانا الحنين، انصر فلسطين طلعها قمرة، واضعف كل أعدائها أعداء الدين، بجاه الرسول وأصحابه عشرة، أمنا عائشة والحسن والحسين، ونختم بالصلاة عن أبي الزهرة، صلى الله عليه عدد مليارين، الله أكبر، تحية فلسطين، الله أكبر، تحية الجزائر وشعب الجزائر، حر حاسم قادر ويخوف، وهذا الشاعر عبد اللاوي الصادق. الله يبارك، الله يبارك.